الكتابة الهيروغليفية هي أقدم نظام كتابي استخدمه المصريون القدماء، وتميزت بأنها مزيج بين الرموز التصويرية والعلامات الصوتية والدلالية. كانت الكتابة تستخدم على جدران المعابد والمقابر والبرديات، وتعتمد على أكثر من 7000 علامة تطورت عبر القرون. استخدم المصريون هذه الكتابة لتسجيل الأحداث الملكية والنصوص الدينية والسجلات الإدارية والحياة اليومية، مما جعلها أساس حفظ تاريخ مصر القديمة. تتنوع رموز الهيروغليفية بين صور البشر والحيوانات والطيور والنباتات والأدوات، ولكل رمز قيمة صوتية أو معنى محدد. لم تكن الكتابة تقرأ بالطريقة نفسها دائماً، فقد كانت تقرأ من اليمين إلى اليسار أو بالعكس، وأحياناً من أعلى إلى أسفل، ويحدد اتجاه الرموز شكل الكائنات المصورة. وكان الكتاب الماهرون هم المسؤولون عن كتابة النصوص، ويتلقون تدريباً طويلاً ليتمكنوا من إتقان الرموز ومعانيها. ظهرت الكتابة الهيروغليفية في بدايات الدولة المبكرة، ثم ازدهرت في العصور التالية وأصبحت جزءاً أساسياً من هوية مصر. وقد ساعد حجر رشيد في العصر الحديث على فك رموزها بعد أن ظلت غامضة لقرون طويلة، مما أعاد فهم النصوص المصرية القديمة وفتح الباب لدراسة تاريخ الحضارة الفرعونية بدقة أكبر.